يا جماعة والله وقت اللي كنت بسوريا ما في يعني حدا أشوفه عم يشحد بالطريق إلا يعني بإذن الله شيله أعطيه اللي فيه النصيب يعني. اتذكر إنه وإما السائلة فلا تنهر، عن جد يعني ما أحسن عدي أقطع الطريق وما أعطي، حتى لو إنه شي بسيط، حتى لو إنه ما كان معي أقسم اللي معي أنا بالنص وأعطي والله. بس هون يعني ما أنا بعرف بدي أعطي أول ما أجيت يعني أعطي بشوفهم بالطريق الشحادين. بالأخير يعني صار شي يستفزني، صار شي يقهرني إنه ليش كل النساء اللي بيبركوا بيشحدوا بالبنهوف ليش كلّن لابسين حجاب؟ مع إنّن هنّي ما بيلبسوا حجاب يعني حسّيت إنه تشويه للحجاب هاي لبسة الحجاب وإنه باركين بيشحدوا، طيب ليش؟ صار إنه إذا بدي أعطي حدا مو من قلبي، بالأخير صاروا يقولوا لي إنه هادول مانن بحاجة بعدين صرت أعرف إنه هون اللي بيكون معاق اللي بيكون عنده عجز يعني راتبه شي 1500€. طيب هذا مو بحاجة يعني راتبه أكتر من راتب أي شخص عادي. ليش إسا بيرجع بيشحد؟ عن جد عن جد أنا حابة أعرف شي عن هدول، حابة أعرف آراء الناس هون اللي بيعرفوا أكتر مني، عن جد مين هدول؟ وهل يستحقوا إنه واحد يعطيهم صدقة إلا ما بيستحقوا؟ مينن هدول؟ إيش شغلتن؟ بيطلع لهم راتب من الدولة؟ معقول هوني في حدا ما بيطلع له راتب؟ يعني عن جد صرت أنا مشتتة وما أنا بعرف كيف أتعامل مع هدول الناس. صار يعني عن جد صدقًا أنا بحاجة إنه حدا يقول لي يعرفني مين هدول. بتمنى تقولوا لي بالتعليقات إيش آراءكن عن هذا الموضوع وهل يستحقوا الصدقة أم لأ؟